Bonjour chers élèves, les élèves de la 12e année. Aujourd'hui, Inch'Allah, on va voir la troisième évaluation en langue, lecture, compréhension et communication. الفرد الثالث الدورة الثانية واحد النص مع الكومبريهنسيون ديالو معاه les questions de langue et de communication. من بعد غادي نشوفوا la production écrite. On a un texte. Je vais lire. Quand Samira sort de l'école, un homme inconnu lui donne un biscuit. Fatima, à sa fille qui montre le biscuit à son frère. Mais qui donc t'a donné ce biscuit? Samira, tremblant comme une feuille. C'est un jeune monsieur que je ne connais pas. Je l'ai rencontré devant mon école. Fatima, énervé. Oh mon Dieu, comment t'as osé accepter ce biscuit-là d'un inconnu? Ahmed, qui devient rouge comme un coq. Combien de fois je t'ai dit de ne rien prendre des inconnus, ma fillette? Fatima, fais gaffe. Si tu continues à accepter ce que l'on t'offre, on te kidnappera. Samira, d'accord. Excusez-moi, mes parents. Bien, on va voir en arabe. Quand Samira sort de l'école, عندما كانت تخرج سميرة من المدرسة ابتدائية école, un homme inconnu lui donne un biscuit. أعطاها رجل مجهول غير معروف أعطاها بسكويت كنقولوا كيكسة باستا دونك lui donne un biscuit quand عندما الحدث الأول الخروج الحدث الثاني الإعطاء يعني حدثين في نفس الوقت quand lorsque bien فاطمة الأم تتكلم مع ابنتها التي كتوري البسكوي à son frère يعني دخلت للدار ورات الهدية اللي عطاها هذاك السيد اش غتقول لها mais qui donc t'a donné ce biscuit من أعطاك إذن هذا البسكويت؟ من أعطاك إذن هذا البسكويت؟ سميرة بين قوسين ديداسكالي ترتعد كورقة الشجر. ترتعد كورقة الشجر يعني شنو الإحساس؟ هل هو الخوف؟ هل هو التعجب؟ هل هو الندم؟ وي. C'est un jeune monsieur que je ne connais pas. إنه رجل شاب لا أعرفه. Que je ne connais pas. Il est inconnu pour moi. أنا ما كنعرفوش ما عمري شفتو. Je l'ai rencontré devant mon école. قابلته التقيته أمام مدرستي. فاطمة الأم énervée نرفزة غاضبة نقول كعاد طلع عليها الدم. Oh mon Dieu تتعجب تتحسر. Oh mon Dieu comment t'as osé accepter ce biscuit là d'un inconnu? كيف تجرأت على أن تقبلي هذا البسكويت من ذاك الرجل غير المعروف؟ أحمد الأب أصبح أحمر كالديك يعني il devient rouge comme un coq تعني il est en colère. Pardon, elle est en colère. Elle est en colère. Mauvaise liaison. Elle est en colère. غاضب جدا. Combien de fois je t'ai dit de ne rien prendre des inconnus, ma fillette? شحال مرة قلت ليك ما عمرك تشدي شي حاجة من الناس المجهولين. بنيتي صغير ديال فيت. ما أنا تحذرها في غاف. يا وي هاولي منك. هاودني منك. يا ويلك انتبهي. Si tu continues إلى بقيتي إذا استمريتي في قبول ما يعطيك الناس ستختطفين سيختطفونك. Donc, si tu continues à accepter ce que l'on t'offre إذا استمريتي في قبول ما يعطيك الناس سيختطفونك. واحد النهار غادي تخطفي. سميرة داكور حسنا excusez-moi اعذروني عفوا. دونك قلنا كيدنابي هو الاختطاف. Voler, سرقة الطفل. Enlever, سرقة الطفل. Ravir, il devient rouge comme un coq. هذا كتعني الغضب. دابا غنشوفوا أسئلة les questions de compréhension. أسئلة الفهم. Question de compréhension. 8 نقاط. Quel est le genre de ce texte? Justifie ta réponse. Quel est le genre de ce texte? Justifie ta réponse. ما هي نوعية النص؟ علل جوابك. هل هو رسالة؟ هل هو في ديفير؟ هل هو استجواب؟ هل هو شعر؟ هل هو نص مسرحي؟ علل جوابك. ثانيا Quels en sont les personnages? Quels en sont les personnages؟ يعني كتهضر لي على جميع الشخصيات أو الشخصيات الأساسية. هنا كاين شخصيات حاضرة وشخص غائب. يعني Où se trouve-t-il؟ كنتكلم على الشخصيات اللي حاضرة. فين كاينين؟ مثلا ملي كيدخل الاب لا ميزون كيتكلم مع ولد يقول لي بونجور مون فيس بونجور مون بير او تا مير الي او امام
واش غدا بغيتي نخرجوا على الخرجه دونك شنو هما لي بيرسوناج هو لونفون اي لو بير فين كاينين ماشي في الحمام كاينين في لا ميزون اما الشخص الغايب هو لا مير كاينه او امام كنتكلم على الشخصيات الحاضره كي دوني لو بسكوي سميره كي دوني لو بسكوي سميره من اعطى البسكويت لسميره سميره كونيتي لو جون مسيو سميره واش كتعرف هذا السيد وي répond par vrai ou faux اجيب بصحيح او خطا سميره اي كوليجيان سميره اي كوليجيان دونك كتقرا في الاعداديه كوليجيان ليسيان لي بارون فيليسيت لور فيت الابوان يهنئان ابنتهما دونك الكيستيون الاخيره الجواب ديالها ما كيكونش في النص كتسمى كيستيون دو رياكسيون كيشوف انت الموقف ديالك من النص واحد الفكره واش انت معاه ولا ضد قال لك هنا Si tu étais à la place de Samira, que ferais-tu? إذا كنت مكان سميرة ماذا كنت تفعل؟ سي زائد امبارفي يعطينا كونديسيونيل إلا كنت بلاصتك كنت غندير كذا غنقبل هذا الكادو غنشدو حتى للدار اللوحو ما غاديش نشدو نهائيا غنشدو ونخبيه دوك ما نتكلمش نهائيا مع داك الراجل دونك تفاديا للاختطاف بيان نشوفو مثلا لي كوريكسيون بروميير كيستيون Quel est le genre de ce texte? Justifie ta réponse. ما هي نوعية النص؟ علي جوابك. دونك واش هو نص مسرحي أو شعر أو رسالة؟ راه باينة. عندي الشخصيات، عندي تبادل الحوار، تبادل الكلام، وعندي بين قوسين ليدي ديسكالي. دونك هو إشارات يعطيها كاتب المسرحية. دونك واش نقولوا؟ Ce texte est théâtral. Le genre de ce texte est théâtral parce que. car لأن. Qu'est-ce qu'on va écrire? Ce texte هذا النص ce texte est هو مسرحي حتى لك ديالوج صحيح ce texte est théâtral pourquoi car اش عندنا on a لدينا حوار on a un dialogue وماذا بين قوسين et des didascalies إشارات يعطيها الكاتب بين قوسين ça s'appelle des didascalies عندك énervé quand Samira a sa fille qui montre qui devient rouge comme un coq هذوك des didascalies bien maintenant ce texte est théâtral car on a un dialogue et des didascalies deuxième quels en sont les personnages donc quels sont les personnages de ce texte عندنا واحد عندنا الأب والأم عندنا سميرة وعندنا الأخ وعندنا الرجل المجهول واش نقولوا لي بيرسوناج اما الا قال لك البيرسوناج برينسيبو غتجبد فقط العائلة لي بيرسوناج دو سو تيكست سون شكون هما لو بير اي لا مير هما لي بارون زائد لي زونفون لي بارون سميرة le frère et le jeune monsieur الرجل الشاب bien الرجل le jeune homme le jeune monsieur لك أين يوجد هؤلاء الأشخاص هذه الشخصيات فين كاينين دونك هم ماشي في المدرسة شحال من واحد كيقول لك كاينين في المدرسة لا التلميذة هي اللي خرجت من المدرسة والراجل تلاقى معاه في الزنقة أما هاد الشخصيات ثلاثة بأربعة كاينين على ميزون دونك شنو نقولوا او سو تروتيل هذه غتحيد ديال المكان هاد لانفيرسيون غتحيد تنقولوا il se trouve ils se trouvent à la maison bien chez eux كاين في الدار bien donc qui a donné le biscuit à Samira شكون اللي عطى هاد البسكويت لسميرة كيا يعني هذا غضرب عليها غتعوض شكون هاد الشخص دونك نقولوا كتقول هو فلان اللي عطى سي رشيد انه فلان الذي سي كي نقولوا سي انه سي لو جون مسيو انه الرجل الشاب اللي هو الذي عطى سي لو جون اوم كي باش نقولوا اعطى او اهدى كي دوني بيان كي اوفير كوا لو بيسكوي على سمينا بيسكوي بيس مرتين كوي طيب جوج المرات بيسكوي اكي كي a donné le biscuit
لو بيسكوي بيس جوج كوي طيب جوج مرات كي لو بيسكوي ا سميرة. Question suivante. سميرة connaît-elle le jeune monsieur؟ هل هي تعرف هذا السيد؟ تقول نعم تعرفه، لا لا تعرفه. Non, سميرة ne connaît pas ce jeune monsieur. Non, elle ne le connaît pas. يعني non لا باش نعوضوا سميرة هي elle ne باش نعوضوا هذا الراجل لا تعرفه. Elle ne le connaît pas. باش ما نبقاش نعاودوا سميرة. Oui, سميرة connaît bien. سميرة ne connaît pas bien ce jeune. Non, elle سميرة le عوضت لنا. Elle ne le connaît pas. قال لك أجب بصحيح أو خطأ. Réponds par vrai ou faux. سميرة est collégienne. صحيح ولا خطأ؟ C'est faux. Donc سميرة شنو نقولوا؟ Elle est écolière. كتقرا في مدرسة ابتدائية. Elle est écolière, bien c'est une élève de l'école. Donc c'est une élève d'école. هي تلميذة ديال المدرسة. C'est une élève d'école. Les parents félicitent leur fille. كيهنئوها. مزيان هادشي درتي وعجبتينا وي. نو. اش كيديروا لها؟ Il la critique. كينتقدوها. Il la critique. Ou bien كيديروا كنقول كينهاروا كيغوتوا عليها. دونك سي il a grondé. C'est le verbe هو باخر. Grondé. Pas bien? Ils lui font des reproches. توبيخات. Ils font des reproches. علاش درتي كذا ما كانش عليك ديري كذا وحذروها حتى كيحذروها. هنا السؤال الاخير ما كيكونش في النص قلنا رياكسيون. قال لك يا ودي الا كنتي بلاصه هاد سمير اش كنتي غدير؟ اش غتقول؟ إذا كنت مكانها سأفعل كذا. دونك شنو نقولوا؟ Si j'étais à sa place بلاصتها شنو الحاجة اللي غدير؟ ما نقبلش هذا الكادو. سأرفض. Je refuserai ce biscuit. أولا نرفضه. ثانيا سأقول لا. نقولوا علموا ولادكم يقولوا لا. جو ديري نو. سأقول لا. بيان غادي نشدو باش ما نجرح هذا السيد ولكن ما غاديش ناكلو. دونك جو لاكسبتوري غادي نشدو. جو لاكسبتوري مي جو نو لو مونجري با. ما غاديش ناكلو. جو نو لو مون Je ne le mangerai, AS à la fin, je ne le mangerai pas. Ou bien, on va dire le tout. Je le jetterai. Ça armie. هادشي في الماء. إلا عطاه ليا، إلا كنتي بلاصتي، ولكن أنا ما عمري غادي نكون بلاصتها، فقط كنفترض إلا كنتي بلاصتها. بيان، غنمشيو دابا لأسئلة اللغة. Langue communication 12 نقطة. Cherche dans le texte. ابحث في النص، جد في النص. Une phrase qui exprime la peur. جملة تعبر عن الخوف. جملة يعني مش كلمة واحدة. Une phrase exprimant la simultanéité. Donc هما دو زاكسيون كيتقاموا بنفس الوقت. عندما، أثناء. Principal subordonné. جواب غنمشيو للنص نقلبوا على la peur الخوف، غنقلبوا على جميع لي سونتيمون وغنقلبوا على لي زاكسيون اللي كيتقاموا في نفس الوقت. Quand Samira sort de l'école, un homme inconnu lui donne un biscuit. هنا عندي la simultanéité. جملتين عمليتين أقيمتا في نفس الوقت. خروج سميرة الحدث الأول، إعطاء البسكويت الحدث الثاني. هذه كتسمى la subordonnée الجملة التابعة مسبوقة بكون باسكو. هذه كتسمى الجملة الأساسية la proposition principale. واش هذه سبقت هذه جات وراها وبيا في نفس الوقت. في نفس الوقت هي خارجه هو يعطيها في نفس الوقت. دونك كتسمى لا سيمولتانيتي. اما الا كان بعد ان كتسمى قريتوهم لونتيريوريتي بوست. دابا نمشيو للاحاسيس. سميرة ترتعد كورقة الشجر. اش من احساس هذا؟ سي لو سونتيمون دو بور. هذا الخوف يعني خافت، اما كترعد، اما كيوقف شعرها، اما قلبها كيضرب. هادو كتسموا لي زيكسبريسيون دو لا بور. انيرفي منرفزه كنقول طالع عليها الدم. فاشي هذا الغضب. الغضب هنا أصبح أحمر كالديك.
هذه كامله اش من احساس؟ هذا الغضب، لا كولير، لا كولير. شو نكتبوا لا ريبونس. السؤال الثاني قال quel rapport exprime-t-on dans les phrases suivantes؟ والسيمultanéité حدثين في نفس الوقت. عندما يشرح الأستاذ التلاميذ ينتبهون في نفس الوقت. antériorité ملي كتجي أساسية كتسبق ليا التابعة. la postériorité الأساسية كتجي بعد التابعة. donc سابقة لاحقة متزامنة. bien. lorsque la pluie tombe des enfants jouent dans la rue. عندما كانت تسقط الأمطار كان الأطفال يلعبون في الزنقة. وي فين الحدث الأول؟ سقوط المطر. الحدث الثاني اللعب. كتلاحظ عندما أثناء هذه كتسمى لا سوبوردوني. هذه الجملة التابعة. علاش؟ لأنها مسبوقة بهذا ان سوبوردونو. هذه كتسمى الجملة الأساسية. لا كلوش سون هذه الجملة الأساسية. هذه الجملة التابعة قبل أن. هذه الجملة التابعة بعد أن. هذه الجملة الأساسية. دابا غنشوفوا حنا هاد الحدثين واش في نفس الوقت أو الأساسي كيسبق التابعة وهي التابعة كتسبق الأساسية. الأولى في نفس الوقت. واش الدراري يلعبوا قبل سقوط الأمطار؟ طاحت الشتاء هاد يلعبوا الدراري في نفس الوقت. الشتاء كطيح وما كيلعبوا. يعني كتسمى ce sont des actions simultanées. ça s'appelle la simultanéité التزامن. هذه كتسمى كنلقاوه في لا سوبوردوني دو طون. لا سوبوردوني دو طون. ثانيا رن الجرس قبل خروج التلاميذ قبل مغادرة القاعة. دونك شكون اللي سبق؟ واش رن الجرس عاد خرجوا التلاميذ وبيا خرجوا التلاميذ عاد رن الجرس بنفس الوقت. الجرس جرس كيرن وهما كيخرجوا. لا في الاول كنسمعوا الجرس عاد كنخرجوا. يعني هاد الاساسيه جات قبل ان جات هذه قبل هذه. بعد ما كنقولوا السفر الذهاب الى الحمام شكون كيسبق؟ كنمشي للحمام هي الاولى عاد كنسافر. واش كنقولوا je vais au hammam avant le voyage. دونك كتسمى هذه ملي كتجي قبل كتسمى سابقه. l'antériorité donc la principale elle est antérieure. اما واحدين اخرين كيشوفوا العكس كيشوفوا لا سوبوردوني. بعد ان لعب المباراه يستحم دوش بعد المباراه. لاكسيون الاولى لعب المقابله. دونك شكون اللي سبق؟ تلعب الكره عاد تجي دوش تلعب الكره في نفس الوقت تلعب الكره ودوش. لا يعني هنا لعب الكره هو الاول عاد دوش. يعني هاد لا سوبوردوني جات قبلها هذه جات من بعد كتسمى لا بوستيريوريتي. لاكسيون لا برينسيبال جات من بعد اي لي بوستيريور. دابا نشوفوا هنا قال لك ربط هاد الجملتين باش تعبر ليا تزامن جملتين اكسيون كيتقاموا في نفس الوقت. ابي يغسل دراجته امي تشاهد التلفاز. واش غسل الاب عاد شاهدت عاد غسل بها في نفس الوقت. غنستعملوا هنا عندي جمله اش كنقولوا عندما او بيان عندما هادو كلشي عندهم نفس المعنى. او بيان اثناء هادو كيتبعهم جمله كاين اللي كيتبعهم فيرب. اش نقولوا او مومون او نفس او مومون او مون بير لاف. au moment où mon père lave la moto فصيلة نقولوا اش كانت كدير امي؟ ما مير regarde باش نعاود التلفازة الشاشة الصغيرة le petit écran. عندما كان أبي يغسل دراجته أمي تشاهد. دونك أكسيون. نمشيو دابا لهاد الطابلو نشوف هاد الطابلو تواصل. انا كنلقاو التلاميذ بزاف المشكل تعيا ما تشرح قليل اللي كيفهم هاد الطابلو. كومبليت لو طابلو سويفون. هنا الخانه الاولى عندك اكت دو بارول كلام الشخصيات اش كيقول الكلام ديالهم. هنا عندك وضعيه تواصليه من يتكلم مع من او من يتكلم مع من. شنو هو لاكت اللي كيدير؟ واش كينصح واش كينبه واش كيعبر على الراي واش كيامر واش كيمنع. بيان هنا قالك ان انستيت افيرتي ان اليف شايوتور. استاذ يتكلم مع تلميذ. انا باقي ما قالش الكلام ديالو. انت غتيماجيني الكلام اش غيقول. غنضرب عريضه. واو كيل كادو سي فريمون شويت ميرسي ما مير. واش هذا كلام ولا وضعيه؟ هذا كلام شي واحد كيتكلم هنايا. اش قال لها؟ واو كيتعجب. يا لها من هديه رائعه جدا شكرا امي. اش غتقول؟ من يتكلم مع من واش كيدير؟ طفل يتكلم مع امه يتعجب من الهديه.
طفل يتكلم مع أمه التي أهدته هدية. طفل مندهش يعبر عن دهشته من الهدية. أنت كتعبر كما بغيتي. Monsieur, faites attention à votre santé. La cigarette est mortelle. سيدي انتبه لصحتك. السيجارة خطيرة قاتلة. واش هذا كلام يا وضعية؟ هنا كلام شي واحد كيتكلم. اش قال ليه؟ عافاك سيدي لوح الكارو راه خطير. دونك شكون كيتكلم معاه من صحيحه. اما الا زدتيني شكون اللي كيتكلم معاه وزدتيني اش كيدير هذيك اصح بجوجهم صحاح. بيان هنا استاذ يحذر تلميذ مبرزط. راه كنا شفنا كيف تحذر. اتونسيون انتبه. في اتونسيون انتبه. في غاف غار اتوا كوا دوطر. احذرك جو تو بريفيان ما تجيش تشكا الا وقع لي كذا وكذا. اش نقولوا اكزامبل؟ اش غنقول مثلا انت اللي قال ثور، انت اللي كتغوت، سد فمك انتبه شويه ولا غتجمع حوايجك ولا كذا. اش نقولوا؟ هاتوا وانت اللي قال ثور هاتوا في اتونسيون انتبه. هاتوا في اتونسيون. بيان اش نقولوا؟ اون نو بافارد با اون كلاس. ما كنجمعوش في الاسم، ما كنجمعوش، كنتابعوا. دونك اون نو بارل on ne parle pas en classe. ما كنجمعوش في القسم او سد فمك او كذا وكذا. بيان واو كيل كادو سي فريمون شويت. شكون كيتكلم مع من؟ هذا كلام شخصيه. شكون كيتكلم؟ بنت ابن مع اش نقولوا؟ ان انفون. الا قلتي لي ان انفون ا سا مير صحيحه. ان انفون بارل ا سا مير صحيحه. ان انفون كي بارل ا سا مير لانها شرات لي كذا. ان انفون يعبر عن اعجابه مندهش لجمال الهديه. شنقول؟ ان انفون اي surpris. طفل مندهش. il vient de recevoir. استقبل للتو. il vient de recevoir. اش كنقولوا؟ ان كادو. لا المرادف ديال الكادو هو ان بريزون. بريزنت بلونغلي. ان بريزون de sa mère. دونك طفل الا كان دري كنقولوا الا كانت بنيه غنقولوا اون ما كنزيدوش ان انفون اي سوربري. طفل مندهش حصل للتو على هديه من امه. هذه وضعيه تواصليه. الا درتي ان انفون ا سا مير صحيحه. اما الا زدتيني اش كيعبر راه مزيانه احسن. بيان ثالثه قال لي مثلا قال لي مسيو انتبه لصحتك راه السيجاره خطيره. شكون كيتكلم هنا مع من؟ دونك كي بارل اكي مسيو فيت اتونسيون. شكون كيتكلم مع من؟ طبيب مع واحد المريض. راجل كيتكلم مع راجل في قهوه ما كيعرفوش. شنقولوا؟ ان ميدسان بارل ان فيمور. طبيب يتحدث الى مدخن. نقولوا ان ميدسان. بيان طبيب ادمان. اش كيتسمى فرونسي؟ الادمان هو لاديكسيون. ان اديكتولوج. اديكت ادمان، لوج عالم ادمان طبيب. ان اديكتولوج اش كنقولوا؟ هاودني منك يعني يحذر. افيرتي من يحذر؟ رجل مدخن. اش كيتسمى فرونسي؟ ان فيمور. دونك ان اديكتولوج افيرتي ان فيمور. ديرني اكزرسيس. هذا برودكسيون كيعطيك كلمات هنا او عبارات تستعملهم جمل كما بغيتي من اختيارك. حزين او حزينه. عندما يعني احداثين في نفس الوقت. انتبه في غاف. اعطيني مثلا جمله فيها حزين. باينه هذا السيد كيبكي لانه حزين لانه فقد امه فقد باه. حزين لانه ما نجحش كذا كذا. وي عندما يشرح الاستاذ التلاميذ ينتبهون. عندما كذا كيوقع كذا. عندما يسجل الهدف الجمهور يصفق. بيان دونك في غاف انتبه ولدي اتونسيون الضوء الاحمر يعضك هذا الكلب. اون فا نقولوا هذا الطفل حزين بعد فقدان امه او ابيه. شنقولوا؟ سو مام هو كنقولوا مومو دري صغير. ان مام واحد دري صغير يعني غارسون. بيان سو مام اي تريست انه حزين بعد ابري فقدان. la perte. Bien parce que sa mère est morte. La perte de qui? De sa mère, de son père. Oui. Ce môme هذا الطفل حزين بعد فقدان أمه. عندما هنا حدثين في نفس الوقت. أنت كدير اللي بغيتي. الشرح
الانتباه، غسل السيارة، مشاهدة التلفاز، سقوط الأمطار، اللعب. مثلا كنقول في الدار ليلى كتراجع، اش كيدير خوها؟ كيلعب. شنقولو؟ عندما. دونك البنية الصغيرة لافييت اش كدير؟ كتجمع الغرفة. لافييت رونج سا شامبر، شكون كيدير خوها؟ عندما. lorsque son frère اللي كان خوها اش كيدير؟ lorsque son frère joue. Le frère joue lorsque la fillette range sa chambre. انتبه، نخلوها هي نيت. في غاف، انتبه، هاد الكلب جاهل. Ce chien est enragé. Attention, fais gaffe. Fais gaffe. يعني كنهضر مع واحد، الا كان جامع نقول فات. عرض شحال من واحد. Il a mordu plusieurs élèves. Donc, fais gaffe. Ce chien est dangereux. Ce chien est enragé. Il a mordu plusieurs élèves. الى هنا كنتهي الفيديو، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الى اللقاء فيديو جديد ان شاء الله. غادي نشوفوا لا برودكسيون écrite.